السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو، مرحبا بكم على قناتكم اكادير لاندز. اليوم تحت طلب واحد العدد من الناس غنكتشف معكم جميعا طريق من تيزنيت او من طريق تيزنيت الى سد يوسف بن تاشفين، هذه المنطقة الاجمل والمنطقة الطبيعية اللي كاينه بين تيزنيت واقليم شتوكا ايت باها اللي كتستحق الزيارة. المهم الاخوان والاخوات، حنا راه غاديين دابا في اتجاه سد يوسف بن تاشفين اللي تابع اداريا لمدينة تيزنيت. انا وعبد الرحمن هذه الطريقة الوطنية اللي كتديك المدينة ديال تيزنيت، غتحاولوا يعني تشدوا الطريق ما تدور لا هنا لا لهيه، غتخرج من بالفاع بحال الا راك غادي لتيزنيت، غتفوت داك ال rond-point اللي فيه العين بوتبوقالت، غتلقى ال plaque، راه البلاكا ديال يوسف بن تاشفين غتوصلك لتما. وبطبيعة الحال راه حنا كنتشاركوا معكم الطريق، كنتشاركوا معكم اي معلومات كتبغيوها، حنا ان شاء الله راه غاديين يعني نفيدكم بها على قدر المستطاع. دابا راه غدور على اليسر، راه كتشوفوا راه تيزنيت الفوق، ولكن حنا غندوروا على اليسر، عفوا اليسر. هذا راه الفوق كاين داك واد ماسه اللي كيربط بين او اللي كيحد بين اقليم تيزنيت واقليم شتوكا ايت باها، لكن هذه هي دابا الطريق ديال هذا الطريق ديال السد يوسف بن تاشفين. راه الطريق مضيقه صعيبة شي شوية، ولكن واحد غير يعطي فيها شوية ديال الشوار. المهم احنا دابا في طريق ال barrage، راه هنا الارض ديال تيزنيت اقليم تيزنيت، هنا راه الارض ديال بالفاع راه في نيت، هنا راه دابا المنطقة ديال ايت ويدير كما قال لي واحد كريمة، ايت ويدير تابعه الاقليم بالفاع، هي بالفاع لهنا كاينه ديك ايت ميلك تماك، وهنا ان شاء الله ال barrage في اتجاه هنا في اتجاه اقليم تيزنيت رسموكا. الحال تبارك الله سخون. راه باقين الاخوة والاخوات في طريق سد يوسف بن تاشفين، هذا البلاصة اللي كاينه على اليمين راه تابعه الاقليم تيزنيت، وهنا على تابعه الاقليم شتوكا ايت باها ايت ميلك بالفاع الى اخره، ولكن بالفاع هي اللي كتشد، هي اللي شاده الحدود بينها وبين تيزنيت. شوفوا تبارك الله الجمال ديال سيدي ربي، الحمد لله والشكر على كل شيء. راه مازال الطريق شي شوية الفوق، راه مضيقه شي شوية وكاينه الحفر. ها هي شوفوا لي هاد البلاكه راه نيشان تيزنيت، هنا اقليم شتوكا ايت باها كترجع لايت ميلك كما قلت لكم، ايت ميلك هنا تيزنيت، راه باقي شادين طريق ال barrage. لا سمعوا لي على التصوير هنا لان الطريق مدقدق، الا كان شوية تحريك في الكاميرا راه الطريق على قد الحال، ولكن نتمناو كما قلت لكم، نتمناو ان شاء الله تزير بحول الله. راه باقي غاديين في طريق ال barrage، بقات لينا تقريبا دابا شي 2 كيلومتر. هنا راه كندخلوا او قربنا للمنطقة ديال تيزنيت، لان كما قلت لكم هذه راه تابعه ال barrage تابع لتيزنيت، ولكن هو راه كيسقي المنطقة ديال تيزنيت وشتوكا، ولكن شتوكا بزاف لان شتوكا راه كما كتعرفوا راه معروفة بالفلاحه، وحتى هاد الطريق هادي اللي بغى مثلا يمشي من تافراوت راه ممكن يجي حتى لهنا، كتمشي حتى لاساكا طريق تيغمي، راه ديك الطريق راه déjà تشاركناها معاكم، وكتباع حتى كتوصلي دوسملال، دوسملال تاهلا لتافراوت. عرفت اخوتي واحد الحرارة اش غنقول لكم ما تصورش. ها هو دابا الدخلة ديال ال barrage راه وصلنا ليه، لان كاين شي بلايص اللي خصك ضروري دوز، ما عرفت واش ديال بني ملال، لان بحال ديال بني ملال لان كاين شي بلايص ما خصكش توقف فيهم. وشوفوا تبارك الله الجمال ديال هاد الطبيعة، هاد البلاصة هادي راه هي اللي صورت لكم واحد المرة. كاين الطبيعة تبارك الله، كاين داك الورد وكتسمع داك الصوت ديال داك اللي كنسميوه حنا بالشلحاوي زوغن، وكاين حتى هاد الغطاء النباتي اللي كاين هنا راه مزيان، وكاين ferme. وهادي راه في هاد الاتجاه، هادي راه اقليم تيزنيت. هنا هاد البلاصة اللي كتشوفوا راه في اتجاه اقليم تافراوت، لان رسموكا هنا كدور كتلقى ازويكا والى اخره. غنمشيو بطبيعة الحال تماك باش نصوروا لكم ال barrage كي راه كي داير تما. بان تا ال barrage باش اللي بغاو يشوفوا هنا راه كاين واحد المتحف ديال. ديال الماء، ولكن اللي كما كنقول لكم هادشي راه كيكون شي شوية sécurisé. بحال مثلا البلايص فاش كيكون ال chantier مثلا فوق راه ما يمكنش توقف، فهمتي؟ راه parfois كاع كيكون ال gendarme شي بلايص، شي سدود او حتى العسكر، لان راه ما تعرفش، فهمتي؟ راه داكشي يعني شي واحد يجي يوقف ليك مثلا او يعني يتسبب في كارثة تماك. ها هو الجمال ديال هاد البلاصة هادي ديال المنطقة هادي. كتبان لي انا راه تابعه لرسموكه، ولكن هي على الاقل راه بعدا تابعه لتيزنيت. اداريا راه هي منطقة تيزنيت، ودايرين راه ممنوع السباحه، ممنوع السباحه. راه هذا اللي كيعوم هنا راه خصو العقل، فهمتي؟ راه ممنوع السباحه. راه ها هي ال plaque، فين ما مشيتي كتلقى السباحة ممنوع. ها هو غنطلعوا دابا، راه غندوزو فوق ال barrage هنايا، ال barrage ديال سد يوسف بن تاشفين ديال تيزنيت. ها تبارك الله، اي كان تبارك الله الماء. و normalement راه كاين ممنوع الوقوف، ما فهمتش انا هذا علاش واقف هنايا. ها هو السد من هنا، ماشي بان لكم شنو كنقول؟ السد من هنا، هنا كيطلقوا واقيلا كيطلقوا لهنا، فهمتي؟ دوك القنوات. ولكن تبارك الله راه كاين المال، المقارنة مع كي كان كاين المال. شوف تبارك الله، شوف شوف، اللهم بارك، الحمد لله. لا يجيب شي شتاء ثاني العام الجاي باش تكون ديما المواسم الفلاحية كيما. ها هو خوتي السد ديال يوسف بن تاشفين، تقريبا راه كاين امتلاء تبارك الله، كاين امتلاء. ما عرفت غيكون فايت هذا 30 حتى 50%، كثر كاع. راه تبارك الله راه قريب، راه داك العام وقبل منه راه ما كانش بزاف، ما كانش الماء بزاف. الا غير باش تعرفوا شنو كاين تبارك الله. راه في اتجاه كاين الماء تبارك الله، كاين الماء الحمد لله. ياك عبد الرحمن سد يوسف بن تاشفين، هاد الدار القديمة شافها عبد الرحمن قال لك والو نطلعوا لها. فيما كان شي دار قديمة او شي دار مهجورة كيقول لك خصنا نمشيو لها. قلنا ليه اسيدي ماشي مشكل، حنا غنطلعوا لذاك الفوق باش يبان لينا الفيلم من تماك. après راه الطوموبيل خليناها هنا، راه كتبلاصي هنا، كاينين الناس راه كيبلاصيو لتحت، فهمتي؟ غنهبطوا نشوفوا شنو كاين. راه الناس كيجيو من جميع المناطق، يعني المناطق المجاورة ديال انزكان، من انزكان ديما الحسنيه، الحسنيه ورتيت الحسن يا ضروري سنان تبارك الله، اللهم بارك. عرفتي حتى الغطاء النباتي بعداكم يمشي شوية بان. شوف داك النهار قلتها لكم، راه هاد الوقت واحد الوقت راه ما كتشوفش هاد الشيء اللي كاين تماك. دابا راه الحمد لله راه كلشي كاين، حتى الشوك الا بغيتوه راه كاين. غنطلعوا معاه هنا لان ضروري نشوف هاد البليصه هادي. هادي راه تابعه ال barrage، وهادي كما قلت لكم راه الا بغيتي تمشي لتفراوت راه ممكن تتباع هنا، او كاين واحد الطريق الفوق. بغيتي شتوكا راه خصك تمشي لبلاصه اخرى. عبد الرحمن قال لك والو حلف الا غيطلع لهنا، انك ضرورة ديوغلي صغير. شوف تبارك الله الاصوات ديال الطبيعة، راه غيكونوا حتى الحيوانات هنايا، فهمتي؟ لان راه ما كاينش بنادم بزاف هنا، يعني ما كاينش شي واحد عايش في هاد البلايص هادو. صغير ترد البال الحناش بحال هادو اركان راه كيكونوا فيهم، surtout مع الصيف راه كيخرجوا يشربوا الماء. attention عبد الرحمن هنا راه كيتيبوا الناس، ولكن من افضل يبعدوا شوية من سميتو. وها ال barrage من الفوق تاع دوك تالقين ديك الموسيقى، ما فهمتي؟ الواحد الا بغى يتصنت الموسيقى يتصنت ليها بوحدو، لان هنا حتى الا بغيتي انت تصورها غدير ال copyright لراسك. شوف شوف اسمع، اسمع تبارك الله، اسمع. هذا normalement راه موالفين الجبال نطلعوا معاهم، هذا راه جبل عادي بالنسبة ليا، فهمتي؟ ماشي بحال هادو. الا كتشوفوا هاد السلاسل راه كاين هذا وكاين هادو اللي كاينين فوق، هادوك راه ديال تفراوت في شكل عاود، هذوك راه ماشي هاد الشكل، كيكونوا شوية جبال صخريه. حنا غنمشيو لديك الدار اللي قال لك عبد الرحمن مهجوره، نشوفوها. بلاتي عبد الرحمن بلاتي، ها هي الدار وصلناها. ايه ولكن ما عرفت كيبان لي بحال شي، ولكن هذه غير شي حيط. هذا دار مهجوره هنا، راه قديمه هنا، علم الله امتى تبنات، او ربما كانت شي حاجه ديال، لان ال barrage ما عنديش معلومات امتى تبنى بالضبط. ولكن هذه غتكون شي حاجه، غتكون يمكن فاش كان شي حاجه ديال المراقبه يمكن هنايا. تبارك الله، اللهم بارك. Après ان شاء الله راه غنمشيو نهبطوا انا وعبد الرحمن باش نشربوا اتاي ديالنا، وهو يشرب داك الشيء اللي بغا. ياك عبد الرحمن؟ ما كاسك تبين بلاصتها. اكي سكرتي كمي supermarché، d'accord. دابا باش تهبط خصك تشوف تاني شي بليصه زوينه تهبط منها. هادي راه نسيناها، ما هبطناش منها، انا هبط انا وعبد الرحمن. راه هاد البلاصه كلها خوتي barrage، راه من هنا حتى لواحد المسافه، راه حتى الفوق حتى لهاد النقطه، وراك باقي ال barrage. يعني الماء تبارك الله راه كاين، راه حتى الفلاحه دابا راه طلقوا لهم الماء. يعني واحد الوقت راه ما كانوش كان عندهم المشكل وكيشتغلوا غير بالماء ديال داك التصفيه، لكن دابا لا، راه دابا كيخدموا حتى بهذا الماء ديال ال barrage. غير الواحد نردوا البال العمان، لان هنا راه كيكونوا دوك المستنقعات، صعيب الواحد الا طاح يعني ينوض منهم. المهم ها هي البليصه ديالنا انا وعبد الرحمن. مشات لي واحد البياسه غنمشي نجيبها، هذه ديال الكراسه. راه جالسين انا وعبد الرحمن هنا، راه غنوجد ان شاء الله اتاي. ها اتاي ديالي، عبد الرحمن هو قال لك ما بغاش اتاي دابا، العصير ديالو، الحلوى. هادشي راه كنديروه مره مره، ماشي ديما كندخلو الدار. يعجبك غير عبد الرحمن؟ بزاف بزاف. بزاف بزاف. هي اول حاجه ان شاء الله راه تنسكر، خصنا نشلو او نغسلو شويه هاد البراد هذا. راه البرارد مزيانين، الاتاي كيكونوا احسن من دوك البرارد الاخرين العاديين. غير من احسن تشريو الثقيل، لان باش ما كيتكون ثقيل راه كيعطي اتاي زوين، راه هو ما كيكونش فيه ديك ريحه inox، كيعطي اتاي زوين. ولكن الثمن كاين، الثمن عندهم الثمن. وهاد البوطه حتى هي من الافضل يديرها شي واحد عنده في الطوموبيل، ولكن يخبيها في شي بلاصه بعيده، يعني ما تعرضش للحراره. الحراره راه ممكن لا يحفظ تنفجر. اتاي ديالنا هذا، انا راه اتاي كل مره واش شريت انا دابا هاد المره ماشي اشهار، ولكن هذا راه تزرزيت. كل مره كنشري شي اتاي كنلقاه زوين شعره، يعني اتاي خص يعطيني انا داك القاصح. فاش كنشري كنمشي مره اخرى كنشري اتاي مختلف، يعني كاين عدد ديال اتاي، ما عنديش اتاي مفضل، فهمتي؟ غير هو يكون qualité وطالع في الثمن وكيعطيك شي حاجه يعني مزيانه. راه باقي الناس راه كيجيو هنا، راه كاين اللي داير الموسيقى، كاين اللي كيتغدى، ولكن حنا راه غير غنديرو هادشي vite fait خفيف، après غنتحرك. انا خوتي كما قلت لكم حتى الماء باش كنعمر اتاي من الافضل يكون الماء ديال شي حاجه مصفيه، مثلا الفلتر ديال الدار، او الا بغيتي يكون عندك اتاي زوين شري الماء. كاين الماء عطا الله الماء، كديرو غير الاتاي، راه ماشي انك غتغسل به وتطبخ به. بحال باهيه مثلا كدير به اتاي، كتعمر به اتاي قهوه، راه كيعطيك داكشي qualité. وعبد الرحمن قال لك ضروري من هاد الحلوه هادي، راه كما قلت لكم هاد الشيء راه مره في شحال هادي كتبان لي، راه déjà شريتها واحد المره، فيها جوز الهند، شاف جوز الهند تخلع قال لك واش الهند. OK اتاي ديالنا راه دابا كنديروه، ويقدر نهبط البوطه لتحت شي شويه لان كاين داك الريح بانيه كيصوت، فهمتي؟ لان هنا راه كاين مرتفع. وهذه نصيحه اللي بغاو الناس اللي بغاو يعني بلاصه، راه ديما حنا كنتشاركوا في القناه ديال اكادير لاندز، كنتشاركوا معكم بلايص كما قلت لكم الاخوه والاخوات. حنا راه في القناه ديال اكادير لاندز كنتشاركوا معكم بلايص زويونين. اللي بغى بلاصه يجيب ليها الوليدات او الاصدقاء او يجي غير بوحدو، راه كاين هاد البلاصه، كاين عين بوتبوقات، كاين ازرارك في اكادير، كاين واحد العدد. انا كنوريكم البلايص اللي ما كيكونوش عامرين، واخا دابا ازرارك راه عمرت. هادي نيت راه غير بعيده، لان هادي تقريبا من ايت ملول راه كتعطيك ساعه ديال الطريق، يعني ساعه، وإلا ما عندكش transport راه ما يمكنش تجي. غير الناس يحاولوا يحافظوا، انا راه باقي كيبان لي نقي، ولكن الناس يحاولوا اللي ناض كيجمع الزبل ديالو. ضروري ملي كتكمل من حاجه سموت نسيات تكليت. الزبل ديالك تجمعو، فهمتي؟ حنا راه خصك من خيرنا سميكا، جمع سمون سورغوا، زيد الميكا سمونت مزيان، تمون ميكا هو سمون غوا. هادشي دابا راه كنجمعو كنخليو الطوموبيل، ها هي الطوموبيل، راه كنخليوه في ال coffre ديما. كتوصل البركاسه، عطا الله البركاسات لا يجعلني ما نوصلها حتى الاكادير. كتوصل البركاسه، عبد الرحمن كيضحك، كتحط فيها داك الزبل اللهم هكاك، ولا تجي تلوحو هنا يمشي يهبط لك مع الواد. هادشي راه خص الناس يفكروا فيه. المهم الاخوة والاخوات، ها اتاي ديالنا راه كيوجد كما كتسمعوا، راه البوطه ما كيخليهاش داك الريح، راه كاين شي شوية د الريح ولكن راه زدت ليها. المهم حنا غيوجد ونشربوه بحول الله، من بعد غنتحركوا ان شاء الله. شكرا لكم والى اللقاء في فيديو لاحق بحول الله.